مودية. واش؟ شنو قبيل قلت لي تفرجت انت وجدك؟ قلت لك تفرجت وانا وجدي اسرائيلية هذوك يضربوا في فلسطين، والله نروحوا لهم غير نعذبوهم عذاب. ومع من راح تروح تا؟ نقولوا لتبون يعطينا الطيارة وروحوا. كيفاه هذا، كيفاه يمدنا الطيارة؟ نقولوا اعطينا نروح نبيوها المازوت ويعطيها لنا ونروحوا فلسطين، نحاربوا هذا. دوك حمودي، انت كي تقول نروحوا لفلسطين، انت تخاف ولا ما تخافش؟ ما نخافش، والله ما نخاف من واحد، نخاف غير من ربي. يعني صح صح حمودي، ما تخافش؟ ايه، ما نخافش، والله ما نخاف يا عمي. سبحان الله. نخاف غير من ربي. سبحانه. وكيفاه هذوك، واش نديروا احنا للفلسطينيين؟ يضلوا يقتلوا فيهم. نروح نحاربوا اسرائيل، نحاربوهم بالسلاح سكاتسو. وانا وحنا انا احنا نخافوا ولا ما نخافوش؟ ما نخافوش، لا، الرجال يخافوا. تما نروحوا. هي نروحوا. وتشتي الفلسطينيين ولا ما تشتيهم؟ هي نشتيهم. وشفوا لك؟ هي. تما راح نروحوا صح صح؟ هي والله غير نروحوا. صح صح؟ هي صح صح. والله؟ اقسم بالله. هيا قول لهم لا رانا جايين. ما لا رانا جايين إيه. لا لا، قول لهم ليهم، لا تقول لهم لا رانا، قول لهم رانا جايين. ما لا رانا جايين. هيا السلام عليكم هاي.